بكم. معاكم قناه جاد الحلاقه والتجميل. كنبغي نشكركم البنات، الناس اللي دعموني بلايكات ديالهم والناس اللي داروا لي ابوني، كنبغي نشكرهم جزيل الشكر انهم شجعوني باش نعاود ان شاء الله نصور لكم وصفات جديده. وانا فرحانه بزاف بزاف بكم البنات اللي شجعتوني، وكنطلب من الله ان شاء الله نكون عند حسن ظنكم. اليوم البنات كنجيب لكم واحد الوصفه، جبت لكم واحد الوصفه اللي هي طبيعيه وسهله اللي تقدر تستعملها اي مره في الدار. هاد الوصفه هذه كتنفع تساقط الشعر 100%. كاينين الناس اللي شعرهم كيتساقط، كاينين الناس اللي عندهم القشره، كاين الناس اللي عندهم الحكه، كاين الناس اللي عندهم الريحه، الشعر ديالهم كيعطي واحد الريحه اللي هي كريهه. هذه الوصفه هذه غادي تساعدهم على تنقيه جلده الراس، على تنشيط الدورة الدموية، على تغذية الشعر، مطهرة للشعر، ومزيانة الشعر الدهني. بالنسبة للناس الشعر الدهني ديالهم غنوريهم في الاخير يقدروا يستعملوا عليه، يزيدوا عليها غير حامض، عصير حامض او خل تفاح. باذن الله غتكون ان شاء الله النتيجه ديالها نتيجه فعاله 100%. على بركه الله البنات غادي ناخذوا واحد حفنه ديال الزعتر تكون كبيره، حفنه الزعتر تكون كبيره، غنديروها فشي كاسخول، فشي حاجه اللي كطبخها، شي جميله، شي كاسرونه، شي حاجه اللي نقدر نطيب فيها. وغادي ناخذ ازير البنات معروف بالخصائص ديالو المتميزه بالنسبه للشعر، كينقي فروه الراس، كيغذيها، كينشط الدوره الدمويه فيها ازير والزعتر. وفيهم واحد الزيوت اللي هي زيوت طياره كتنفع البنات جلده الراس بزاف، وكتساعد على حتى تطويل الشعر وتساقط الشعر وتكثيف الشعر. هاد الزعتر والازير عندهم واحد فعاليه جميله جدا جدا جدا. المهم البنات كناخذوا هاد الوصفه، هاد الاعشاب هادو كنحطوهم في شي حاجه اللي نقدروا نغليو فيها، كنكبوا عليهم كاس ديال الماء ونخليوهم يغلاو مزيان على نار مهيله حتى يوصلوا لهاد المحلول هذا. ملي وصلوا لهاد المحلول هذا غادي نجيب واحد القنينه كسبراي كطرش بحال هكا ونديرهم فيها. انا درتهم البنات هنايا، ها هي. من بعد ملي غادي نسالي واحد الرائحه رائعه البنات، رائعه بزاف بزاف. ملي رشيت ريحه الزعتر والازير عطي واحد الرائحه رائعه بزاف بزاف. المهم ما علينا البنات، ان شاء الله باذن الله ملي غتبداو الوصفه ديالكم غتفيقوا. اللي بغى يستعملها الصباح ما كتصايب شعرها بغوشينغ تخليها تستعملها الصباح، اللي كتبغي تستعملها بالليل تستعملها بالليل، مره واحده في النهار فقط البنات، يوميا مره واحده. هاد النتيجه، هاد الاعشاب هادو البنات كيعطيو نتيجه ديال 80%، كيحبطوا التساقط بنسبه 80% البنات. والله العظيم قسما بالله البنات الا جربتوا هاد الوصفه هادي كونوا على يقين، غتشكروها لي بزاف بزاف بزاف. غادي ناخذوا هاد السبراي هذا غادي نوضعوه على فروه الراس بهاد الطريقه هادي، الشعر كامل حتى كنوضعوا الشعر كله. وغادي نبقى نستعمل ماساج بطريقه دائريه واحد مده 5 دقائق حتى نحس بلي المحلول تغلغل في جلده الراس مزيان البنات، ونخليه غير ينشف راسو. الناس اللي عندهم الشعر جاف وخافوا جفاف يزيد لهم الشعر بالنسبه للزعتر والازير استعملوا الزيوت طبيعيه. والناس اللي ما قدوش على هذه الوصفه هذه انا جبت لكم بديل ديال هذه الوصفه اللي هو حاجه سريعه. كاين الناس اللي خدامين ما يقدوش يستعملوا هذه الوصفات، كاين الناس اللي العيالات اللي ما مساليش الله يكون في العوان، ولا سرعه الوقت، ما الوقت كيدوز بالسرعه والناس ما عندوش الوقت باش يستعملوا وصفات طبيعيه في الدار. كاين واحد الشامبوان ها هو مصايب من ازير، شامبوان ديال ازير كاين تشريوها البنات، كاين في محلات تجاريه، كاين في الشركات. هذا كما كتشوفوا البنات شامبوان ديال ازير توصلوا به الشعر، ها هو تا هو زوين البنات مخير، عرفتي كيحبس التساقط تا هو 80 ولا 90% تقريبا، عرفتي جميل جدا البنات. وغادي تحسوا باللي الخلفات كيبقاو ينوضوا في الشعر، جلده الراس بحال اللي عنده الصلع الامامي بالنسبه للرجال، بالنسبه للنساء اللي عنده تساقط، عرفتي مخيره البنات. هذا الشامبوان ديال ازير وهذا الديميلور ديال ازير. كاينين البنات محلات تجاريه سولوا على الشامبوان ديال ازير والديميلور ديال ازير، كاينين زوين البنات. قلت لكم البنات كينفع الشعره 100%. واخا تسمعوا ازير راه ما كاينش هذا الشامبو هذا والديميلور ديالو راه ما كاينش، بالعكس البنات
راه مخير، راهو النتيجه ديالو 100%. والله العظيم النتيجه ديالو مزيانه مخيره. هذا عن تجربه البنات. انا قسما بالله البنات اللي كنقول لكم شي وصفات اللي هما مجربين، بحكم انني انا قديمه في مهنه الحلاقه، عندي 20 عام ديال الحلاقه البنات، كنقول لكم شي وصفات اللي هي اكيده راه ما كناخذوا من حتى شي بلاصه. هاد الوصفات البنات راه هما وصفات مجربه عليا شخصيا، على الناس، على المعارف ديالي. وصفات اللي هما اكيده منهم 100%، وصفات اللي هي طبيعيه. الا ما ضراتك البنات نفعك البنات. وشكرا لكم البنات بزاف بزاف. وكنبغي نشكر بنت خالي هند، كنشكرها جزيل الشكر، هي السبب ديالي تحليت القناه ديالي. قالت لي انت عندك بزاف ديال الوصفات طبيعيه اللي في راسك وتنصحي بهم كليان ديالك في الصالون ديالك وفي فين كتقري في السونتر ديالك فين كتقري الحلاقه والتجميل، علاش ما ديريش فيديو؟ وعطاتني الفكره، وكانت فكره اللي هي فكره جميله جدا ونفعاتني. كنشكرها بزاف بزاف هند، راه عندها هي قناه ديالها هند الي. وكنشكر بالدور ديالها الاخت ديالي بشرى اللي عاونتني بزاف بزاف. الاخت ديالي جات عندي مسكينه وبقات معايا حتى حليت لاشين ديالي. وكنشكر بجزيل الشكر الكبير لبنتي هبه اللي ديما كتوجد ليا الوصفات ديالي بنتي، وكتصور ليا الفيديوهات دائما، هي اللي واقفه كتصور ليا دابا. كنشكرها بزاف بزاف. وشكرا لكم بنات على المتابعه. وانا فرحانه بزاف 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 باللي دعمتوني باللايكات ديالكم، عملتوا لي ابوني ديالكم، وكنشكركم. ولا واخا نقدر نبقى نشكر حتى الصباح ما تصوروش، انا شحال فرحانه بهاد اللايكات ديالكم وفرحانه وشجعتوني. وانا غادي نبقى معكم وكندعمكم وكنوعدكم ان شاء الله باش نبقى نعطيكم دائما جديد البنات. وغادي نعطيكم ان شاء الله باذن الله دروس بالنسبه للبنات اللي ما يقدوش يديروا الحلاقه، ما عندهمش الوقت يمشيو يقراو الحلاقه. غادي نعلمهم الحلاقه من الالف للياء باش يستافدوا، يعرفوا الا كانوا عندهم شي عرس بغاو يبدلوا اللوك ديالهم، بغاو يديروا وصفات تبييض الوجه، تطويل الشعر، تساقط الشعر، عنايه بالرجلين، عنايه بالاظافر. بزاف د الوصفات كيفيه رسم على الاظافر. بزاف البنات اخر صيحات ديال الصباغه، اخر صيحات ديال ليميش. كنوعدكم البنات غادي ندير لكم ان شاء الله باذن الله فيديوهات كتضمن هاد المواضيع اللي ذكرت لكم دابا. وشكرا لكم البنات، وكنتمنىكم تستافدوا من هاد الوصفات ديالي. وشكرا لكم بزاف بزاف.